بسم الله الرحمن الرحيم. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو هنتكلم فيه عن طريقة اختبار موتور الغسالة الأوتوماتيك بعيد عن التايمر وخارج دايرة الغسالة. طبعا موتور الغسالة فيه منه 5 أطراف، في منه 7 أطراف، في منه 8 أطراف أو 9 أطراف. في طبعا بيجي لي غسالة بلاقي فيه مشكلة أو بشك إن فيه مشكلة في الموتور بتاعها، بضطر على طول إن أنا أجربه خارج الغسالة. وفي طبعا كتير من الزملاء قالوا لي أو اتصلوا عليا علشان أعرفهم طريقة تجربة وفحص الموتور الغسالة الأوتوماتيك ده خارج الدايرة. طبعا زي ما احنا عارفين إن عندنا كل موتور وليه طريقة اختبار معينة. احنا عندنا النهاردة ده موتور غسالة اكواتيك زانوسي 7 طرف، فهنتكلم مع بعض ازاي نقدر نقيس ونفحص الموتور ده مع بعض. أول حاجة أنا عندي الموتور ده 7 أطراف. أول طرف وثالث طرف، أول طرف وثالث طرف دول بيكونوا خاصين بالسريع، دول خاصين بالسريع يعني بالعصر والشطف. رقم 2 ورقم 3 زي ما احنا شايفين أنا عندي هنا أهو 1 و3 1 و3 خاصين بالسريع، 2 و4 خاصين بالبطيء اللي هو الغسيل يمين وشمال. رقم 5 و6 ده اوفرلود، والاوفرلود ده طبعا يا جماعه لازم حجمه يتقاس، بنقيسه. طبعا في عندنا ناس او فنيين بيكون معاهم سيريا، في فنيين بيكون معاهم الافو زي ده كده طبعا، فانا بقيسه على الافو اللي هو الاوفرلود بتاع الموتور. تمام، فدلوقتي بقيس بالاوفرلود بيديني قرايه، يبقى كده انا عندي الموتور بتاعي تمام. احاول ان انا اجربه كهرباء الاطراف اللي عندي. تمام، عندي دلوقتي اجربه ازاي؟ وصلنا ان انا اجربه ازاي؟ انا بجيب كابل كهرباء زي ده كده. عندنا طبعا قبل ما انسى الطرف السابع بنحط فيه الكهرباء اللي هي ال 220، بنحطها في الطرف الاخير اللي هو رقم 7، بنحط فيه ال 220. تمام يا جماعه. وبنجيب عندنا كابستور اللي هو المكثف. المكثف ده طبعا زي ما انا قلت لكم عندنا ده رقم 1 رقم 3 ورقم 1 دول عندنا اهم. وبوصل الفردة الثانية من الكابل في أي طرف فيهم يمين وشمال وبجربه. عندي طبعا أدا الكهرباء، بوصل ده كابل كهرباء. أنا عايز أجرب العصر أهو، بحط الكابل بتاعي. أدا العصر أدا الموتور أهو زي ما إحنا سامعين بيلف معايا أهو، وده السرعة الثانية اللفة الثانية يمين وشمال. تمام يا جماعة، كده انا جربت معايا السريع. عايزين نجرب على عايز اجرب بقى طبعا البطيء اللي هو بتاع الغسيل. باخد فردتين المكثف، احنا قلنا ان 2 و4. تمام، 2 و4 اهو، قلنا 2 و4 ده اللي هو الغسيل اللي هو البطيء زي ما بنسميه. تمام، يبقى احنا حاطين فردتين المكثف، انما الكهرباء هي فرد الكهرباء 220 زي ما هو في رقم 7. هنا بنجرب اهو، دي بنجربها معانا اهو. تمام، عندي رقم 2 زي ما قلت ورقم 4 ده بنجرب عليه الغسيل. يبقى الغسيل 2 و4 بنجرب يمين وشمال مع بعض كده ان شاء الله. هذا اليمين وهذا الشمال. يبقى كده انا عندي بعد التجربه دي يا جماعه الموتور عندي كده سليم ومفيش فيه اي مشكله.
واتاكدت ان هو سليم بامان الله. كده يبقى فحص زي ما قلت لكم، فحص الموتور خارج الدايره وبعيد عن التايمر. هحاول في الوقت ده ان انا اجرب اشوف التايمر، اشوف ايه المشكله اللي عندي. يبقى زي ما انا شرحت لكم يا جماعه، قلت لكم ده 7 طرف. اول طرف 1 و3، 1 و3 ده بتاع السريع اللي هو بتاع العصر. 2 و4 بتاع الغسيل اللي هو البطيء. 5 و6 اللي هو اوفرلود ما بنوصلهمش حاجه. رقم 7 ده ال 220. فانا بوصل ال 220، بوصل له طرف من الكابل اللي انا هقيس بيه. زي ما قلت لكم بنجيب كابل خارجي وبنحط طرف هنا في رقم 7، وبنجيب مكثف وبنحط الطرفين في لو هنجرب العزل بنحطه في 1 و3 فردتين مكثف، والفرده الثانيه بتاع الكابل الكهربي بنجرب يمين وشمال. نفس الحكايه برضه في الغسيل 2 و4 نفس الحكايه، بنحط طرفين المكثف وبنجرب يمين وشمال. طلع عند الموتور شغال خارجي، يبقى كده الموتور تمام مفيش فيه اي مشاكل، بركبه تاني في دايرته. طلع عندي فيه مشكله، يبقى كده بغير الموتور على طول اوتوماتيك، او بشوف مشاكله ايه، مشكله في الملف او كده. طبعا ساعات بيقول لي ده انا عندي مشكله في الموتور، عامل صوت جامد، في مشكله صوت جامد في الغساله وقت العصر بالذات، يعني ده بيبان وقت العصر. فانا طبعا بجرب الغساله، بشوف المساعدين، الحاجات اللي بتعمل عنده صوت، المساعدين السوست، فكشفت عليهم اديتهم مفيش فيه مشكله، اديته الصوت جاي من الموتور. على طول اعرف ان الموتور ده على بلي يا جماعه، اعرف ان المشكله على طول في البلي بتاعه، احاول ان انا اغير البلي. وان شاء الله يكون لنا فيديو مع بعض ازاي اقدر افك الموتور ده بتاع الاوتوماتيك ده واغير له البلي بتاعه ورقم البلي كام، وازاي اشحمه، وازاي ارجعه للوضع الطبيعي ما يكونش فيه صوت ويكون ناعم معايا. اتمنى من الله سبحانه وتعالى ان اكون قدرت اتوفق في الفيديو ده واوصل لكم معلومه ولو بسيطه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.